هاي اللي تشوفها يا عزيزي مو طيارة عادية، هاي الاكس 59 طيارة من ناسا، وهي أول طيارة بالعالم تقدر تخترق حاجز الصوت بدون ما تطلع صوت، وهذا شيء مهم. بس شلون تقدر تسوي هذا الشيء؟ لما أي طيارة تتجاوز سرعة الصوت الهواء قدامها يتراكم ويصير ضغط قوي، ولما الطيارة تكسر هاي الموجة يطلق صوت انفجار يسمونه الانفجار الصوتي أو بالإنجليزي السونيك بوم. هذا الصوت كان المشكلة الأساسية بكل الطيارات الأسرع من الصوت مثل الكونكورد، بس الاكس 59 مصممة بجسم رشيق طويل ومحركة فوق الطيارة حتى توزع موجات الصدمة وتخلي الصوت ضعيف جدا. ناسا سوت هيك لأن تريد تثبت أنه السفر السريع ممكن يصير هادئ وآمن، وتخلي الطيارات بالمستقبل تمشي بسرعات تفوق الصوت من غير ما تزعج المدن. وإذا يعجبك هيك محتوى اشترك.